Oui. نعيمه. كنت لي أمي وأبويا، نعيمة كملت الزينة، عودتيني حنان بويا وأمي، نعيمة كملت الزين. ندعي من خلقي مولايا، لا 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 لا، صوتك في بالي، صوتك في عياني، تبقى ديما يا زين الزين. الله يرحمها ويصبرني. درت لها البارح، جابوا لي التصويره تاعها، درتها هكذا، علقتها، قعدت نهضر معاها. شكون اللي خبرك بوفاة نعيمة فلة؟ عيطت لي اخر صورة كانت في البوك، قلت لها نعيمة وش بيك؟ قالت لي شفت واحد الخزرة غير بعد قالوا لي راهي في المستشفى، وانا قلت لها 3 ايام avant، قلت لها يا نعيمه بالك تخدعيني تروحي للعرس ولا كورونا، tu as des poumons fragiles. قلت لها كنت تروحي على بالك نقتل روحي نموت، la vie sans toi j'ai plus personne، ما عندي حتى واحد يا اخي. قالت لي non، كانت تسمعني بزاف هي وما نعرف شكون الله يسامحه داها لواحد الحفلة تاع النساء و elle s'est chopé le truc، ما نعرف. Elle a été une femme très courageuse. كي كنت في باريس عيطت لي يما قالت لي اختك جاها المرض، قلت لها بعتيها لي. دونك كانت بالجوف نحاولها وليدها الولد خلاوها عندي، نحاولها تديها، سمحوا لي، تدي تاعها. كنت انا نخدم ونجيب لها غير الشابات باش ينحوا لها، يعطوها le courage، يعطوها ايه الحمد لله. C'est-à-dire elle a souffert, c'était une femme courageuse، واللي سلكها وطولها في عمرها هي خدمتها وعرسها. ومن بعد الله اعلم qu'est-ce qu'elle a eu, si elle s'est entourée, comment elle était entourée. الله يرحمها. الله يرحمها. نعيمة عبابسة افتقدتها الساحة الفنية كلها، وكذلك افتقدها كل الجزائريين، يعني كانت un choc للجزائريين بوفاة فنانة كبيرة نعيمة أو نعيمة عبابسة. إذا نروح نشوفوا الغراق في الهواء. الجزائريين عندهم ماليهم، الجزائريين عندهم حياتهم، بس أنا كانت كلش في حياتي نعيمة. نعيمة jamais ما نجي للجزائر غير ما نقعد عندها، نقعد معاها، نقصر معاها، نجي نقعد، نجي باش نقعد سمانة، نقعد 3 شهور، 4 شهور، toujours ensemble، نضحكوا، on avait la même voix, on a le même تفكير، فنانة كيف كيف. الجزائريين نشكرهم على دعواتهم، mais قلت لها tu vas me laisser toute seule، تروحي تخليني وحدي. ربي يطول في عمرها، mais c'est pas pareil. أنا نقعدو دايما كيف كيف. درنا الجزائر والشهيدة أنا وياها. سمحوا لي، j'ai pas voulu pleurer mais.